اخد اتصال معاه. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. فندم لو سمحت يا دكتور. اتفضلي يا فندم. لو سمحت انا عايزه علاج لخشونه الركبه، معلش يعني. خشونه الركبه. سن حضرتك كام يا فندم؟ لا سن خالي يعني حوالي 60 سنه. 60 سنه. وزنه كام يا فندم؟ وزنه كام الوزن؟ وزنه ممكن حوالي 72. الطول كام؟ الطول 175. بشكرك يا فندم على الاتصال، شكرا. طبعا خشونة الركبة دي منتشرة جدا ما بين المرضى بتوعنا وخاصة مع السن الكبير، ولكن يعني بيتحكم فيها عوامل كتيرة قوي، فلازم الحالة الطبيب يشوفها. يعني مش هينفع ان انا اتكلم عن خشونة الركبة واقول لها اعملي كذا واعمل كذا وكذا وكذا، ولكن هي اول نصيحة ان هو لازم يخس، لان احنا قلنا ان انا يوم ما هشيل من على الجسم 1 كيلو بيماثل او بيوازي 4 كيلو جرام من على مفصل الركبة، يبقى انا بشيل معاناة من على مفصل الركبة. مهم قوي ان هو يخس، دي اول نقطة. والتاني نقطة طبعا اتكلمت انا قبل كده، واتذكر كان في اتصال معانا ان كان في سيدة لما خست ابتدت خشونة الركبة تضيع، وابتدت الحركة بتاعتها تتحسن جدا، رغم ان هي اخذت علاج كتير قوي. لو كنتوا تتذكروا حضراتكم الاتصال دوت، اخذت علاج غالي جدا وما جابش نتيجة، ولكن لما خست بالابر الصينية وتعالجت خشونة الركبة نفسها بالابر الصينية قالت ان جابت نتيجه حلوه جدا. برضو كذلك الحاج اللي معانا لازم الاول يخس، وسهل قوي ان انا اعمل علاج لخشونه الركبه بالابر الصينيه. خلوني ارجع تاني للحاله اللي معانا، واحنا بنقول ان هيحصل تقشير للدهون من المكان دوت او من العضله ديت، وهي دي بتبقى مشكله التخسيس الموضعي، ان الدهون بتبقى متراكمه في المكان دوت من وقت طويل قوي، لدرجه ان هي ابتدت تتداخل زي ما بقول مع الالياف العضليه، فيبتدي الجسم صعب قوي. حتى لو انا الجسم ده ما اكلش خالص، صعب جدا ان هو يتخلص من الدهون اللي على الالياف او المتداخله مع الالياف العضليه. يبقى ده تاني تاثير من ناحيه ان انا بعمل اعاده توزيع للدهون على مستوى الجسم تاني، ان انا بعمل مجهود عضلي كبير جدا ولكنه سلبي، بحيث ان المريض ما بيحسش بيه. التأثير الثالث، وده تأثير موضعي مباشر، عن طريق ان بيحصل تفتيت للخلايا الدهنية نفسها عن طريق الإبر الصينية. ازاي بيحصل الكلام ده؟ الإبر الصينية لما انا بحطها في مكان معين، ده في التخسيس الموضعي، عشان بس ما ننساش احنا بنتكلم عن ايه. لما بحطها في مكان مثلا في الجناب او في الكرش في البطن، بختار نقط معينة هتشتغل لي النقط ديت على كذا حاجة، ومن ضمنها ان انا هفتت الخلايا الدهنية ديت. تفتيت الخلايا الدهنية ديت بيحصل عن طريق الجهاز اللي احنا بنستخدمه مع الإبر الصينية، زي ما بيديني موجات او موجات الكترومagnetic ويفز. الالكترومagnetic ويفز او الموجات الكهرومغناطيسية ما هيش كهرباء كما يعتقد البعض. الموجات الكهرومغناطيسية موجودة في جسم الإنسان، موجودة في المخ طبيعي، وموجودة في القلب، وموجودة في العضلة، ودي اللي احنا عن طريقها بنقدر نعمل رسم للمخ، أو بنعمل رسم للعضلات، أو بنعمل رسم للقلب. رسم القلب ورسم المخ ورسم العضلات هو بيحصل ان انا بستقبل الموجات الالكترومagnetic ويفز او الموجات الكهرومغناطيسيه من الجسم، وبطلعها على شيت او على رسم بيبقى قدامي. اذا فانا بستخدم الموجات الطبيعيه اللي موجوده في الجسم دي، ولكن بستخدمها موضعيا وعلى نقط معينه، بحيث ان انا افتت الخلايا الدهنيه اللي موجوده معايا ديت، ويبتدي الخلايا الدهنيه دي تتفتت. بيحصل ان الجسم يبتدي ياخدها ويدخلها في التمثيل الغذائي معاه، لان انا في نفس الوقت وبالإبر برضو كذلك معلي التمثيل الغذائي بتاعي، وبالتالي ببتدي ان انا يحصل تكسير للخلايا الدهنية ديت. وعايز الفت نظر حضراتكم لنقطة معينة ومهمة جدا، ان انا اقول ان الساونا بتخسس ويقيس بالسنتي، يقول بتخسس 5 سنتي او 6 سنتي. تخسيس الساونا او الاجهزة اللي هي المنتشرة الايام دي ما هي الا ماء مفقود من الخلايا. الخلايا بتفقد الماء بتاعها، مجرد ما أنا أشرب شوية مية أو كوب من الماء بيرجع الوضع إلى ما هو عليه وكأني لم أفعل شيئا. ولكن مع الإبر الصينية، وقلت ده علم وليس شعوذة طبية، بيبتدي إن أنا أفتت الخلايا الدهنية ديت، وبقول للجسم خدها بقى في التمثيل الغذائي بتاعك، وابتدي احرقها لي، وتبتدي الخلايا الدهنية ديت تتحرق وتتوزع داخل الجسم بتاعي، وبالتالي يبتدي الجسم ان هو يفقد الجزء السمين او الجزء
في سمنة زيادة أو الجزء الموضعي اللي احنا بنشتغل عليه. ومع تكرار الجلسات بيبتدي ان تبتدي المنطقة دي تقل جدا في الحجم، وبالتالي في المقابل في الوزن. يعني لا أعترف بالحجم